هنا مرحبا بكم في le rayon تاع الاواني المنزلية كما وعدتكم. شوفوا هنايا 15 mille هاد les boîtes، 15 mille، حاجة جديدة ما شفتهمش déjà من قبل. كاين هكا طوال عليهم، هادو يجوا هايلين في الفريجيدير، ما ياخدوش البلاصه، يجوا هكا فوق واحدة فوق وحده. هادو 15 mille. وكاين هكا اللي عاليين، شوفوا هكا عاليين. هنا le côté تاع بلاستيك راهم جابوه، بدلوا له كامل بلاصة. كاين هكا صغار 10,000. هم كاين المنظمات هادو مازالهم هكا باش تشوفوا كامل واش كاين. هكا 13 mille، هادو صغار 12 mille. نروحو نشوفو جهة les services. هكا 16,500، هادي 28,500. هادو اللي فيهم هكا لداخل هذيك الصفايه، مامش le prix تاعهم 16,500. بلاستيك بدلوا له كامل بلاصة، عندي بزاف ما تجيتش. شوفوا هادوما 9 mille. كاين منظمات بزاف، كاين بزاف منظمات. شوفوا هنا 65,000 سنيوات، كاين تاع 54، 61، ça dépend le prix. هكا 53,000. وشوفوا راني نجري شوية، عفوا راني نجري parce que ما قعدتش بزاف ويغلقوا. 73. كنت عارفوا ما بنادم ما يقدرش يخرج في النهار على جال السخانه، صافي le moment هذا اللي يساعدني هذا الوقت العشية. 32,000، هذه 32,500، شابينه عجبتني. شوفوا les modèles، شوفوا هذه، شوفوا هكا تاني شابه. كاين 31، كاين هذه المدوره هكا، هذه 45,000. شوفوا انني نحوس على الزجاج، دائما تقولوا لي تورينا غير البلاستيك، هما يعجبوني c'est vrai، mais راني نحوس، يعني رانا انا شغل نمشي ونوريكم واش لقيت في طريقي. راني نحوس على les services، دوك نروح نحكم ليا نشوف les services تاع القهوة واش جابوا جديد. هادو تاع ميلامين كامل 17 mille كيما كنتو تشوفوا، 15 mille. هادو كبار هكا 37,000، وكاين هكا 60 mille. كاين هكا القرع 43,000 اللي عندهم الاخر تاع السيليكون هكا 19,500 une pièce، 17,500. هادو ما les assiettes، شوفوا هاملك les assiettes هادو 45,000، فيهم 6، 45,000. Les assiettes هكا 43,000. هام القرع هكا 63,000. هادو هنايا 29,000. شوف هادو هنا 36، وكاين هكا مشارب 37,000. هادو ما تاع les glaces 39,000، يتباعو هكا في 3. كاين هاد le modèle تاني، كاين هامليك هذا جوغ كورني. كاين هادو ما هنايا 57,000. هادو بايط حاجة جديدة 29,500. هادو ما هنا مدايرينهم 17 mille، 17,000. هادو ما المقالي ولا شوايات، هادي 245,000، 245. هم جابوا لي الغطيوات هادوك تاع الزجاجة 59,000، 59. عباكم على تلفت لي parce que بدلو كامل l'installation، صافي كنت شافيه على l'installation القديمة. 16 mille هكا، شوفوا فيهم ال bleu فيهم كامل 36,000 بلارات هكا، بدلو كامل l'installation. Les services والله ما لقيت وين حاطينهم. شوفوا les tabourets هكا، الكراسة العاليين هادوما 31,000. كاين les tabourets هكا 39,000، هكا 23,500. 23,500 هذا ولا معاه كيما الاخر، هذا واحد اخر 39,000. هذا هام ديك تاع دراري صغار هادو 20,000 20,000. هادوما les boîtes 8,000. شوفوا والله ما لقيت هنا محاطين les services تاع القهوة و les thermos، راني درت كامل راهم كثرتها بلاستيك سنيوات، وراهم حاطين côté تاع les séchoirs و lisseurs. دوك نوريكم ضرب دوره في lisseur و séchoir. شوفوا هنايا les brosses 14,900، هكا Babyliss هاوليك تاع vapeur 14,600، 1,460,000. هذا 899,000، هاوليك 16,50. هذا هادو séchoir Babyliss 550 séchoir هادوما. هذا ما sans vapeur 990، وهذا 890. هادو تاع l'appareil تاع ال rasage تاع الرجال، هادو 850، وكاين تاع 990. هادي وشنو تاع la cire؟ لا تاع biberon، تاع biberon مسخن رقمي للرضاعة 745. هادي وشنو؟ وقيله شنو وقيله؟ استناو تشوفوا، وقيله climatiseur صغير، مروحة تدفئة مكتوبة كهربائية. هذه هي مكتوب تدفئة بصح طوغيس. هذه وش الحية هذه؟ من هاتف. لي يجي في الاخر. هادو ما اللي قلنا هاملك chargeur مليح، شحال؟ 14,500 مليح. شوفوا كي تحبوا تكون عندكم une prise هكا في الارض، ما كاش وين تحطوا التليفون تاعكم، chargeur وتلصقوها في ال chargeur في la prise، تجي فيها ثلاثة. voilà شوفوا يجوا فيها ثلاثة 14,500. هنايا عندنا هاد la série complète، هادي 14,650، 1,465,000، 1,465,000. عندنا هكا قدرة وكسكاس كيما هادي اللي هنا راهو 379. وعندنا هكا في ال inox 500,000، 500,000. قد هادوما. هادي جاب لي ربي، هادي كبيرة، هم حاطين 500,000، ما نعرف تاع من فيهم. voilà عندنا هادي هكا 590. شوفوا راني نمشي والله راني نحوس على les services ما لقيت. شوفوا هنايا هنا 380، راني ناكتيفي قبل ما تحوزوا. شوفوا هنا 1,900,000، على مليون خلاص بدات تتلف. 198,000، 198. هاملي واش عندنا تاني؟ هادو ما تاع porte تاع les cakes ولا les gâteaux، هامليك 225. كاين normalement كان عندهم اللي فيهم الرجل، وكاين هكا. هادوما من الصغيرة الكبيرة فوارات هكا ولا porte-gâteau 289. هادي الصغيرة هكا 60,000، 60,000. كاين هادي 155. شوفوا هادو شابين تاع لاتاي 290. شوفوا هنا هاو تيرمو ويدور en plus. شوفوا هذا 465. هادو ما هنا تاع الزجاج اللي ندارو فوق النار 210. هادو هما هامليك les services درت ما كاش و les thermos 179. كاين les chopes، شوفوا شحال زادوا هادو ما في le prix 46,000. les chopes تاع القهوة ولاو غاليين. هاد les supports تاع الفناجل تاع حطب هكا 105,000. قالت لنا بقى ربع ساعة نكملوها للاخر. شوفوا هنا هادو ما هنا 3 pièces 290 في ال carré، وكاين في ال rond 239 و500 في ال rond. هادو المواس 79. على بالي كاش كاع شريتو في العيد. اوف هنا حاطين les tableaux. شوفوا هاد la partie راهم حاطين كاع les assiettes تاع ميلامين، وهنايا les torchons les articles هكا تاع كوزينه. هذا وشنو؟ هذا تاع pique-nique، هامليك بالمخايط تاعو كلش تاع pique-nique. Le prix والله ما على بالي، ما وراهو le prix. 235,000. هاوليك tapis هذاك مع les quatre coussins. هادوما les tabliers تاع الشغل. شوفوا خليني نمشي ونوري لكم. Est-ce que remarquيتو les services ما تلاقيتش بهم. شوفوا هادوما هنا c'est des coffrets 210. هادو شابين ديروهم cadeau، شابين cadeauات باش تاخدو des idées. شوفوا واش كاين. شوفوا هنا ال rangée الثاني ما كاش. هنا صورت لكم كيما صورت لكم القرعة و toujours هنا le rayon راهو كامل يكمل بلاستيك. هذا رانا في ال rayon deuxième، دوك نزيدو ال troisième. ما كاش ال service ولا البقار. هنا toujours هامليك وقال رايحين يكملوه كامل بلاستيك. ما كاش. هذا تاني صورت لكم ما كاش. شوفوا هنايا هامليك toujours plastique. بالك رايحين يكملوها كامل بلاستيك. والداخل وين كان البلاستيك راهم حاطين les articles تاع الاخر. هادو مباليات و frottoir voilà ونشاشف مليحة هادي. هاملك صافيك حين يدوروها جاب لي ربي والله اعلم راهم حين يدوروها plastique. Les services وين حين يحطوهم ما على باليش. ها هاكاني ضربت لكم دوره في كامل Printemps. هادو ما les tapis محطينهم هنا. ها les tapis محطينهم هنايا تاع salle de bain كامل. يعني هاد la partie اللي كانوا دايرين فيها البلاستيك كامل راهم حاطين فيها les articles تاع salle de bain toilette. هامليك les étagères تاع salle de bain راهم حاطين les coussins les poubelles حاشاكم. هامليك voilà. وهنا مدارين المخايط وال place cosmétique راهي مازالها وين كانت. ها هامليك les seaux و cosmétique مازالها منين كانت. هذه هي دوره normalement كامل في Printemps. ان شاء الله نكون لحقت لكم ال maximum. هادو ما لا c'est des sorties de bain هايلين داخل 140. Voilà هذا تاني هنا كامل كانوا هذوك البلاستيك المنظمات وكامل راهم حطوهم les sorties de bain وكامل. قلت لكم حطوا هنا كامل les articles spécial salle de bain، spécial salle de bain. ايه même تاع البحر داروا تاع الكبار هادو هما les serviettes اللي يدخلوا. هاهم شوف. وهادو ما هنا les étagères 41,000. Voilà انا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم، نتلاقاو ان شاء الله في ساعة الخير، والسلام عليكم ورحمة الله.